وسهلا بيكم يا شباب في حلقة جديدة من حلقات IR Pathway. النهاردة هنغير اتجاه الحلقات شوية وهنبتدي نتكلم عن بعض المواضيع اللي حضراتكم بتطرحوها من خلال التواصل معايا. فمن أكتر المواضيع اللي جالي استفسارات عليها الحقيقة هي موضوع الاستعداد لل IR rotation. يعني لو حضرتك عندك IR rotation جاية قريب هتعمل ايه فيها عشان تبقى مستعد قبليها وتبقى البرفورمانس بتاعك كويس أثناء الروتيشن. فالحقيقة دي من المواضيع المهمة جدا، ومتهيألي إن إحنا لو طرحنا الموضوع من وجهة نظر الاستشاري اللي معاك أو الأستاذ اللي هيبقى في الروتيشن، لو قدرت تفهم اللي بيشرف عليك بيبقى مستني يبص على إيه، أظن إن ده هيسهل كتير إنك تفهم إيه المطلوب منك. فأنا الحقيقة لما فكرت فيها لقيت إن إحنا بالنسبة للنواب إحنا بنقيم 4 حاجات أساسية. الحاجة الأولانية اللي بنقيمها مهم جدا إن إحنا نعرف الكوميونيكيشن سكيلز بتاعتك أخبارها إيه، تمام؟ مهارات التواصل بتاعتك أخبارها إيه، وهنتكلم على ده بالتفصيل. النقطة التانية مهم جدا المانجمنت سكيلز، خلاص إزاي إنك بتقدر تدير الوقت بتاعك وإنت في الوحدة. النقطة التالتة ودي مهمة جدا في رأيي إن البرزنتيشن سكيلز أو مهارات التقديم بتاعتك. ثم نمرة 4 هي النولج أو حجم المعرفة اللي عندك، الميديكال نولج، تمام. أنا الحقيقة لما كتبت الميديكال نولج حطيتها نمرة 4 مش عشان هي أهميتها قليلة، ولكن عشان هي من أسهل الحاجات في رأيي اللي أنت ممكن تتعامل معاها. في الواقع إن دي من أكتر الحاجات اللي بتقلق النواب لما يبقى جاي من الدايجنوستيك راديولوجي وهيعمل اي ار روتيشن، بيبقى قلقان جدا من فكرة هو عنده قد إيه معلومة أو معرفة عن الأي آر. بس أنا عايز أفهم حضرتك الورك فلو بتاع أي آر يونت. في ميزة كويسة جدا إن كل واحد عارف دوره، تمام. فأنت عندك مثلا النيرسز عارفين كويس هما بيعملوا إيه وإيه اللي مطلوب منهم. التكنولوجيست نفس الكلام، حتى الدكتور اللي بيبقى مشرف عليك أو الاستشاري اللي موجود هو عارف كويس إن هو مطلوب منه إنه يبص على الكونسلتس اللي جايه وياخد فيها قرار، وبالتالي انت اللي مطلوب منك مش انك تاخد قرارات في الانترفنشن راديولوجي روتيشن، خاصه لما تكون دي اول اي ار روتيشن. وبالتالي انا في رايي ان لو حضرتك مجرد متابعه الفيديوهات اللي احنا بنطلعها على القناه، ويبقى معاك كتاب، مش لازم يكون اكتر كتاب متقدم في الاي ار، كتاب بسيط تكون بتستريح انك تقراه وتقرا المواضيع. يعني لو انت عارف مثلا ان بكره هيبقى فيه مثلا يوترين فايبرويد امبلايزيشن، اقرا عن اليوترين فايبرويد امبلايزيشن، وهكذا هتقدر تبني النولج بتاعك بسهوله جدا في الروتيشن. فانا الحقيقه مش هاخد وقت كتير في الكلام على هذه النقطه، لان زي ما حضراتكم شايفين دي من الحاجات اللي انت ممكن بسهوله تقدر تتعامل معاها. لكن انا هركز على الثلاث حاجات الباقيين اللي هم مهمين جدا، ونبتدي بالكوميونيكيشن سكيلز او مهارات التواصل. دي من الحاجات اللي النايب محتاج انه يستوعب ان كميه الكوميونيكيشن اللي في الانترفنشن راديولوجي اعلى كتير من الدايجنوستيك راديولوجي. بمعنى ان كل ما كانت مهاراتك انك تتواصل سواء مع الفريق بتاعك او مع الدكاتره اللي في التخصصات المختلفه، كل ما بيبقى ادائك احسن وبينعكس بشكل احسن على التقييم بتاعك في الروتيشن دي. فمثلا الكوميونيكيشن دي انا هقسمها الى كوميونيكيشن مع التيم بتاعك، والتيم ده بيشمل النيرسز وبيشمل التكس او الفنيين، ثم كوميونيكيشن مع الريفيرنج سيرفيس اللي هي الناس اللي بتيجي تعمل كونسلتيشن للاي ار. النيرسز والتكس يا شباب بالنسبه للاي ار هم ايدك اليمين وايدك الشمال، ما تقدرش تشتغل في الاي ار من غير نيرسز كويسين وفنيين كويسين معاك. وبالتالي انت لو فكرت ولاحظت هتلاقي انك بتقضي اكشولي وقت اكتر مع الفريق ده اكتر من اللي بتقضيه مع اهلك، لانك قاعد معاهم طول اليوم. وبالتالي كل ما يكون تواصلك مع الفريق بتاعك اسهل واحسن، كل ما هيبقى البرفورمانس بتاعك افضل، تمام. طبعا الانترفنشن راديولوجي زي ما قلت من اكتر الحاجات اللي فيها انتر اكشن مع الناس، وبالتالي هتلاقي الناس اللي هي ظريفة اكتر من الناس، والناس اللي هي متعاونة اكتر من الناس، وهكذا. فانا رايي ونصيحتي لحضرتك انك تخلي علاقتك دايما بالناس دي بروفيشنال، تمام. يعني احنا بنتكلم بشكل مهني وكلنا عايزين مصلحة المريض في الاخر، تمام. فالاحترام المتبادل والاحترافية في التعامل هو اللي مهم جدا.
مهم جدا انك تعرف اسماء الناس اللي معاك، يعني ما ينفعش تروح تقول والله يا استاذ ومش فاكر الاسم، مش حاجه كويسه لان الناس بتشتغل مع بعض والتعارف بالاسماء بيبقى افضل. فمحتاج انك تعرف الاسماء كويس بتاعه الفريق بتاعك، وكمان يبقى معاك الكونتاكتس بتاعتهم، سواء كنت بتستخدم التليفون او بتستخدم البيجر. مهم جدا ان يبقى معاك ارقام التليفونات او البيجر للفريق بتاعك، لان انت هتحتاج ده في تواصل سريع. يعني مثلا لو اعتبرنا مثلا ان في حالة محجوزة الصبح، وانت الاستاذ اللي معاك قالك انه محتاج حاجة معينة، وانت لسبب ما مع زحمة الوحدة نسيت. لو افتكرت ده الصبح ممكن تعمل تليفون سريع للفني تقول له لو سمحت اتأكد ان القسطرة الفلانية متوفرة، او تكلم التمريض بتاعك تقول لهم لو سمحتوا اتأكدوا ان الأدوية الفلانية متوفرة. وبالتالي لازم النقطة دي يا جماعة تكون واضحة جدا، ولازم يكون التعاون معاك ومع الفريق بتاعك قوي جدا. الريفير سيرفيس دي يا جماعة اللي هم الناس اللي بتيجي تطلب منك. انا عايز افهمك هنا ان في فرق ما بين الدي ار وما بين الاي ار. يعني في الدايجنوستيك راديولوجي انت في معظم الاحيان انت موجود في الوحده، والناس هي اللي بتجيلك، التخصصات المختلفه هي اللي بتجيلك. يعني دكتور الشست مثلا جاي لك عايز يقرا السي تي تشست بسرعه عشان يلحق يعرضها قبل الراوندز الصبح. دكتور الجراحه جاي عشان عايز السي تي بتاعه مثلا يتقري بسرعه قبل برضه ما يخش الجراحه، وهكذا. في الاي ار الوضع بيختلف شويه، لان في الاي ار المصلحه لازم تكون متبادله. فدكتور الشيست اللي كان بيجي لك عشان عايزك تقرا الاشعه بسرعه، هو دكتور الشيست اللي انت هتبقى محتاجه لو لا قدر الله بتعمل مثلا لانج بايوبسي وحصل معاك نوموثوركس مثلا. لو حصل كده هتحتاج انك تحط شيست تيوب، وهتحتاج تأدميت العيان غالبا اوفر نايت، هتأدميت العيان غالبا مع دكتور الشيست. فكل ما يكون معاك او يكون في تواصل جيد مع الطبيب ده كل ما هيبقى اسهل. ولذلك نصيحتي لحضرتك اي حد يجي لك عشان يطلب حاجه على طول خد السيلفون نمبر او البيجر نمبر ايا كان وسيله التواصل في المستشفى. خليها عاده بالنسبه لك، اي حد يجي يحط كونسلت او يسالك على حاجه تعرفه بنفسك وتاخد رقم تليفونه واسمه. مع اسبوع او اتنين في الوحده هتلاقيك بقى عندك كميه كبيره جدا من الكونتاكتس هينقذوك صدقني في حالات كتيره. يعني ممكن تكون مثلا انت لسبب ما نسيت حاجه في تحضير العيان واكتشفت ان العيان محتاج تخدير مثلا، اسهل قوي انك ترفع سماعه التليفون وتكلم حد تكون علاقتك بيه كويسه انه يسهل لك الامور، بدل من انك تقعد تلف وتشوف ايه اللي ممكن يحصل. خلاص، يبقى اذا الكوميونيكيشن سكيلز دي من اهم الحاجات اللي لازم ناخد بالنا منها. طيب، المانجمنت سكيلز. ما بقصدش بالمانجمنت سكيلز اداره الوحده كاداريات، ولكن الفكره اداره الورك فلو. تمام، ازاي الشغل ماشي في الوحده. تمام، على عكس الميديكال نوليدج لما قلنا ان الاستشاري او الاستاذ بيبقى هو اللي مسؤول عن انه يراجع الكونسلت وياخد القرار ويعمل البروسيديور ومسؤول عن العيان. الورك فلو في كتير من الاحيان بيبقى مسؤوليه الريزيدنت يا شباب، وهي دي فرصتك انك تظهر ويبان قدراتك. تمام، فانت هتستغرب مثلا ان ممكن يكون الاستشاري مش عارف فين الكونسلز اللي مطلوب انه يبص عليها، او مش عارف فين الكونسلز اللي كان ليها استكمال او محتاجين نعرف عنها حاجة عشان يبص عليها. كل ده بيبقى مع الريزيدنت. تمام، فنصيحتي ليك ان لو عندك روتيشن اي ار مثلا هتبتدي يوم مثلا الاثنين مانداي، ما تخليش الاثنين ده هو اول يوم تظهر فيه في الوحدة، خاصة لو مش هيكون معاك نايب سينيور في الروتيشن بتاعتك. دايما روح يوم او يومين قبليها، قابل الريزيدنت اللي موجود هناك، خد تليفونه وتعرف عليه كويس وقول له وريني والله انت الورك فلو ده بيمشي ازاي. يعني لما بتجيلك كونسلت بتعمل ايه، وبعد كده بتحطها فين عشان يحصل لها ريفيو، وبعد ما بيحصل لها ريفيو ولو ابروفد هحطها فين عشان نبقى جاهزين، لو مش ابروفد لو عايز اجيب مور انفورميشن بنحطها فين. طبعا الكلام ده بيبقى اسهل لما بتكون الالكترونيك ميديكال ريكوردز بتستخدم، لكن انا عارف ان في كتير من الاحيان احنا لسه شغالين بيبر وورك، وده ما فيهوش اي مشكله. ولكن من الحاجات المهمه لو الشغل لسه ماشي بالبيبر وورك هو انك تعرف كل حاجه موجوده فين. تمام، ولذلك زي ما قلت لحضرتك اكتر واحد هيفيدك في الموضوع ده هو النائب السينيور او النائب اللي كان موجود قبلك في الوحده. تمام،
ونصيحة لحضرتك، أنا كنت بعمل الكلام ده لما كنت نايب، إن بعد أو يعني لما تقرب إنك تخلص الوحدة اكتب هذا الورك فلو في شكل نوتس أو أي حاجة، بحيث إن اللي يجي بعدك يقدر يقراها ويعرف النظام. تمام. في مشكلة كبيرة في كتير من السيستمز، إن الناس بتخش تخلص الروتيشن بتاعه وبعد كده يختفي خلاص، واللي يجي بعديه يبتدي تاني من الصفر ويبتدي يبني معلوماته، ثم بعد ذلك يتحرك. لكن لو حد فكر إنه يسيب نظام الوحدة مكتوب بشكل سهل، هيسهل كتير على اللي هيجي بعده. تمام. طيب، من أهم الحاجات في المانجمنت دي يا جماعة، واللي أنا هاخد معظم وقت الحلقة دي فيه، هو إزاي أنا أجمع المعلومات اللي محتاجها عن المريض. تمام. يعني أنا جيت لي كونسلت معين، أنا دلوقتي عايز أجمع كل هذه المعلومات عن العيان عشان يبقى عندي كم كافي أقدر أبريزنت بيه هذه المعلومات. طيب، إيه اللي بنحتاج إن إحنا نعرفه بشكل عام في أي كونسلت؟ طبعا حضرتك محتاج تعرف اسم المريض. تمام. وطبعا ال MRN أو الميديكال ريكورد نمبر، عشان لو أنت بتستخدم نظام إلكترونيك تعرف تدور على المريض بسهولة. تمام. طيب، هنعرف ايه كمان عن المريض ده؟ هنحتاج ان احنا زي ما اتفقنا، اول حاجه نعرف مين الريفيرنج سيرفيس، وناخد التليفون او ايا كان عشان نقدر نتواصل مع النايب ده لو كان في اي معلومات ميسنج ما قدرناش نجمعها، فده بيسهل لي قوي قوي ان انا اجمع هذه المعلومات. طيب، هناخد طبعا الريزون اوف كونسلت، يعني انت محتاج ايه، محتاج نبص على ايه هذا العيان. هل انت جاي لنا عشان ناخد بايوبسي مثلا، ولا جاي عايزين نحط درين مثلا، ولا دي حالة هنتكلم فيها على ابليشن لليفر تيومر او هكذا. يبقى الريزون اوف كونسلت. تمام. طيب، وبعد كده بقى بنتكلم على اهم حاجة عندنا اللي هو الهيستوري. تمام. الهيستوري بتاع هذا العيان. لما بنيجي ناخد الهيستوري بتاع العيان يا جماعة بنركز على الحاجات المهمة يعني، والحاجات الريليفنت اللي احنا بنعمله. يعني مثلا لو عيان عايزين نحط له بيلياري درين، هنبقى عايزين نعرف مثلا ايه السبب، ايه السبب ليه مثلا الجي اي ما حطش الدرين دي باي اندوسكوب. لو هذا العيان مثلا عنده بنكرياتيك هيد كانسر، والجي اي حاول يعمل كانيوليشن للسي بي دي وما قدرش عشان الماس اللي في البنكرياتيك ضغط. كل دي معلومات مهمه في الهيستوري. لكن مش هيهمني قوي في السيناريو ده ان انا اعرف ان العيان مثلا كان عامل ني ريبليسمنت من 10 سنين. يعني اتس جود تو نو، ولكن مش ده الحاجه اللي هتغير المانجمنت. تمام. يبقى اذا باخد بريف هيستوري عن العيان، ثم بعد كده نبتدي نتكلم على الحاجات المهمه قوي اللي هي اللابس، المعامل بتاعه العيان. تمام. اي عيان يا شباب هتعمل له اي حاجه في الاي ار، في 3 معامل لازم تكون عارفهم كويس قوي، لو مش موجودين تطلب ان هم يتعملوا قبل ما تعرض الحاله بتاعتك. عندك الاي ان ار، والبليتلتس، والكرياتينين. تمام. ال3 حاجات دول مهمين جدا جدا. الاي ان ار والبليتلتس طبعا عشان انت بتعمل انفيزيف بروسيدورز، فانت عايز تتاكد ان المريض ده لما تخلص البروسيدور بتاعك مش هينزف. والكرياتينين لان احنا في كتير من الاحيان بنحقن صبغه، وبالتالي لو العيان عنده بوردر لاين كرياتينين او العيان اوريدي اون داياليسيس لازم الكلام ده يكون معروف. تمام. طيب، طبعا كل بروسيدور وليها بارامترز معينه مختلفه، وكل اللي احنا بنستعمله هي جايد لاينز. يعني ممكن الاستشاري بتاعك يقرر ان هو ما يستخدمش الارقام دي ويستخدم ارقام تانية، مفيش مشكله. ولكن يعني انا دايما في بدايه اي روتيشن بحب ان انا ادي للنايب رف جايد لاينز. تمام. فانت عندك لو عايز تحفظ رقمين، احفظ بالنسبه للاي ان ار 1.5، وبالنسبه للبليتلتس 50,000 طبعا، ساعات بنسميها 50K. تمام. يبقى اذا اي عيان لو الاي ان ار بتاعه اقل من 1.5، تمام، يبقى عيان كويس. لو البليتليت كاونت اكتر من 50,000 يبقى عيان كويس. تمام. عيان كويس اقصد ان هو جود كانديديت فور بروسيدور ومش هينزف. يبقى الرقمين دول محتاج انك تعرفهم. طيب، افرض بقى ان الاي ان ار كان اكتر من 1.5، افرض ان هو مثلا كان 2.3. تمام. او افرض ان البليتلتس دي كانت 25 مثلا، 25,000. اوكي، دي حاجات مهمة جدا انك تعمل لها هايلايتنج عشان لما تيجي تعرض الحالة بتاعتك تقدر ان انت تهايلايت الموضوع ده بالنسبة للاتندنج بتاعك او الاستشاري بتاعك، وتشوف رأيه هيبقى ايه، هل هيعمل البروسيدور ولا هيحاول ان هو يصلح هذه الحاجات.
تمام. طيب مش دي بس اللابس اللي بنتكلم عليها، في بعض اللابس الاخرى. يعني مثلا مهم انك تكون عارف البوتاسيوم ليفل. البوتاسيوم ليفل ده من الحاجات يا جماعه اللي بتفرق مع النيرسز. ده هيرجعنا تاني للكوميونيكيشن سكيلز. تمام. البوتاسيوم في بعض ال الاماكن بيبقى لها رف جايد لاينز بالنسبه للبوتاسيوم في ليفلز معينه. النيرسينج ما بيبقاش مستريح ان هو يعمل مودريت سيديشن في الليفلز دي، فلازم تتصلح. فهنا بيبقى فيه هذا الكوميونيكيشن، انك بتبلغ على طول لو البوتاسيوم ده مثلا عالي قوي او واطي قوي، بتتكلم مع النيرسينج بتاعك وبتتكلم مع الاستشاري بتاعك وتشوفوا هتعملوا ايه. تمام. طبعا في بعض اللابس اللي سبيسيفيك لحاجات معينه. يعني مثلا لو جاي لنا كونسلت عشان هنعمل مثلا ابليشن لليفر تيومر. تمام. وشاكين او الفكره ان الليفر تيومر ده اتش سي سي، يبقى اذا هنحتاج نعرف الالفا فيتو بروتين بتاع العيان اللي هو التيومر ماركر للاتش سي سي. وهنحتاج كمان نعرف بشكل عام ايه هي الليفر فانكشنز كلها. تمام. يبقى اذا لما تجيلك كونسلت على الليفر غالبا انت هتحتاج ليفر فانكشنز. تمام. وهكذا. ففي معامل كتير هتظهر، ولكن بشكل عام وكنوع من الروتين لازم يكون معانا على الأقل هذه الثلاث معامل. تمام. طيب حاجة تانية كمان محتاجين ان احنا نعرفها الالرجيز. تمام. هل هذا العيان معروف ان عنده حساسية من ادوية معينة؟ دي مهمة جدا. وطبعا اكيد حضراتكم متوقعين ان اهم الرجي الكونتراست. تمام. لو العيان عنده الرجي من الكونتراست لازم تهايلايت الموضوع ده. ممكن تكون انت هتعمل بروسيدور مش محتاجه كونتراست، خلاص مفيش مشكله. لكن لو كنت هتعمل بروسيدور محتاجه كونتراست، فبالتالي محتاج انك تعمل بري ميديكيشن لهذا المريض عشان تمنع اي رياكشن. تمام. طيب بعد كده نبتدي نخش على الادويه. هل العيان ده على اي ادويه معينه ممكن يكون ليها اهميه بالنسبه لنا؟ طيب ايه هي هذه الادويه؟ خلينا نقول مثلا اكيد الانتي كواجوليشن، صح، مضادات التجلط. تمام. حاجات زي الهيبرين وزي مثلا الوارفرين والبلافكس. كل الادويه دي محتاج انك تعرفها وتتاكد ان العيان لو على هذه الادويه هتناقش الموضوع مع الاستشاري بتاعك وتشوف محتاج توقف هذه الادويه امتى، وهل يمكن توقفها ولا لا. لان في بعض الاحيان بيبقى المريض محتاج هذه الادويه لاسباب معينه، مثلا عيان جاله ريسنت ستروك او حاطط ريسنت ستنت. ف يعني انك توقف هذه الادويه مش بيبقى بالسهولة ان هو مجرد قرار من عندك، لا، هو بيبقى ديسكشن ما بينك وما بين الاستشاري بتاعك وما بين التيم اللي عامل لك ريفيرنج. وعشان كده هنرجع تاني للنقطة اللي قلناها، لو انت ما معكش الكونتاكت بتاعت هذا الريزيدنت او التيم ده والاستاذ بتاعك قال لك انا محتاج اوقف هذا الدواء، طب هتتواصل ازاي؟ ولو انت اتصلت وقلت وقفوا الادوية وخلاص وطلع المفروض ان هي ما كانتش توقف، ممكن تدخل العيان ده في مشكلة. يبقى اذا دايما خليك هذا اللوب موجود ما بينك وما بين الريفيرنج سيرفيس وما بين الايه الاستشاري اللي انت معاه. تمام. طيب بعد كده نتكلم على حاجه مهمه جدا اللي هي الايمجينج. تمام. الايمجينج يعني لو جاي لك كونسلت مثلا عن عايزين نعمل ابليشن مثلا للليفر تيومر. تمام. غالبا العين ده هيبقى فيه سي تي او ام ار اي معاه. مهم جدا جدا انك تبص على الايمجنج بنفسك. تمام. مش مجرد ان هي لتعليم، هو طبعا ده غرض تعليمي مهم جدا، ولكن لتاكيد المعلومات. لان انت مثلا لو عندك تيومر مثلا في سيجمنت 6، يعني انت جاي لك الكونسلت كده انت تيومر في سيجمنت 6، وانت جيت تعرض الحاله وكان التيومر ده في سيجمنت 2 في الليفت هيباتيك لوب، هيبقى يعني منظرها مش كويس ان انت ما بصيتش في الحاجه قبل ما تعرضها. وبالتالي مهم جدا انك تبص على الحاجه تتاكد ان الحاجات اللي ممكن تكون مطلوبه موجوده. تمام. فيعني مثلا ما ينفعش ان احنا يعني نيجي نعمل بروسيدور على ريبورت. تمام. احنا محتاجين نشوف صور، لان الصور دي هتحدد الابروتش بتاعنا اللي هنعمل بيه البروسيدور. تمام. وبالتالي دي من الحاجات المهمه ان انت تعرفها. تمام. في حاجه كمان مهمه جدا نعرفها، هل العيان ده بيقدر يكونسنت لنفسه ولا لا؟ يعني هل العيان ده هيقدر او في حالة من الوعي تمكنه ان هو يمضي على كونسنت ولا لا؟ تمام. وطبعا يعني حضراتكم عارفين ان في كلام كتير بقى موجود دلوقتي عن المساءلة الطبية، فالحاجات دي اهميتها بتزيد مع الوقت. تمام. احنا بنسمي الكونسنت يا جماعة انفورمد كونسنت. يعني ايه؟ يعني المفروض انك قبل ما تاخدها بتكلم المريض عن
الخيارات المتاحة قدامه ايه، وليه الخيار بتاع الانترفنشن راديولوجي ممكن يكون الافضل بالنسبة له. ثم بيتكلموا عن الاكسبكتد اوتكمز عشان يبقى كل حاجة واضحة. لو انت بتعمل حاجة بالياتيف يعني حاجة مش هتكيور العيان، مش هتشفيه تماما، لازم يكون ده واضح جدا عشان ما يجيش بعد كده مريض يقول انا عملت البروسيدور دي وكنت مقتنع ان انا هأشفى تماما. لا، احنا بنحدد كويس قوي الانتنت بتاعنا اللي هو بالياتيف ولا كيوريتيف. ثم بعد كده بنتكلم على الريسكس بتاعة البروسيدور وبتحط كل الريسكس اللي موجودة. طبعا هنا بيجي السكيلز بتاعتك انك ما تعرضش هذه الكومبليكيشنز بشكل يخوف العيان الا لو كانت هي فعلا وارده. يعني في بعض الاحيان بنكونسنت العيان فور ديث، يعني بنقول له والله غالبا العيان في هذه المرحله مش بيبقى هو اللي بيكونسنت، بيبقى حد من اهله. نقول له والله ان الحاله دي متاخره جدا والبروسيجر دي فيري هاي ريسك، وفي الحالات العاديه احنا بنحضر المريض اكتر، ولكن نظرا لان مفيش وقت احنا هنضطر ان احنا نعمل هذه البروسيجر. فلا بد كل هذا الكلام يكون موجود. طيب افرض العيان مش كونسنتبل، لازم تكون عارف مين اللي بيكونسنت فور ذا بيشنت، تمام، ويكون متوفر. لان من الحاجات اللي محرجه جدا انك مثلا تتكلم مع الاستاذ بتاعك انك هتعمل بروسيدور لايك ذس، والعيان يجي والتمريض يقول لك المريض وصل، تروح تبص على المريض تلاقيه مش قادر يكونسنت. طب مين اللي هيكونسنت فور ذا بيشنت؟ ما نعرفش. خلاص، يبقى لازم تكون عارف مين هو، ولازم تكون عارف رقم تليفونه عشان لو هتاخد كونسنت على التليفون. وبتتبع طبعا الاجراءات اللي في المكان بتاعك من ناحيه مين اللي يكون شاهد على الكونسنت دي وهكذا. دي برضو من الحاجات اللي لو فاتت منك هتضطر انك تتواصل تاني مع الريفيرنج سيرفيس. تمام، هتتكلم الريزيدنت وتقول له والله ده المريض مش قادر يكونسنت، مين اللي موجود من اهله يكونسنت ليه. تمام، زي ما حضراتكم شايفين اهو اللوب بيتقفل. طالما عملت كلوزنج لللوب ده يبقى انت كده ابتديت تتحرك بشكل ممتاز جدا ك نايب في وحدة الانترفنشن راديولوجي. تمام، ثم بعد ذلك بيتبقى اي نوتس بقى انت محتاج تاخدها، هتفرضها الامور بالنسبة لك. يعني لو في اي حاجة unusual الاستاذ بتاعك بيركز على حاجات معينة او بيحب حاجات معينة في البروسيدورز دي تكون موجودة، هتتأكد ان هي موجودة. تمام. طيب، يتبقى اخر حاجه خالص، وانا قصدت ان انا اسيبها الاخر، الا وهي البرزنتيشن سكيلز. ولكن نظرا لان البورد بقت فيري بيزي، خلوني اكلم حضراتكم على البرزنتيشن سكيلز دي بالتفصيل. طيب يا شباب، خلونا نتكلم بقى على البرزنتيشن سكيلز. وانا سبتها للاخر الحقيقه لان في رايي زي ما قلت ان دي اهم حاجه، ده التتويج بتاع كل الاداء بتاعك. بعد ما عرفت انك تتواصل مع التيم بتاعك بشكل كويس ومع الريفيرنج سيرفيسز بشكل كويس، قدرت تجمع كل المعلومات اللي انت عايزها عن المريض، هتاخد هذا كله بقى وتبتدي تعمل له برزنتيشن للاستشاري اللي معاك او الاستاذ اللي معاك. وعلى حسب السيتنج بتاعك، في بعض الاماكن بيبقى البرزنتيشن ده بيتعمل مجرد ما بينك وما بين الاستشاري، في اماكن تانية بنعمل مورنينج راوندز بنعرض فيها كل الحالات. كل ده في الاخر هيصب في حاجة واحدة، ان احنا عايزين نشوف ازاي هنقدر نعرض هذه المعلومات على الاستشاري عشان يقدر ياخد قرار صحيح. فخليني اوري حضراتكم البرزنتيشن سكيلز دي من خلال 3 سيناريوهات اساسية. السيناريو الاولاني هنعتبره ريزيدنت A، والسيناريو التاني ريزيدنت بي، والسيناريو التالت هو ريزيدنت سي. تمام، وهنتكلم على مريض let's say اللي هو 70 سنة مثلا وجاي لنا كونسلت عشان نعمل له بيلياري درين. تمام، فالريزيدنت A هيجي يقول والله أنا عندي 70 year old male patient. With this patient we were consulted for biliary drain placement. تمام، يبقى أنا كده ابتديت أهو الأول عرفت الاستشاري بتاعي بالسن العيان وانه ميل وان احنا الكونسلت بتاعتنا بيلياري بليسمنت. انا بنصحك دايما انك تقول الكونسلت ريزون في الاول، عشان الاستشاري اول لما هتقول له ده هيبتدي على طول يرتب في دماغه هو محتاج يسمع ايه ويشوف ايه. وبعدين هنقول والله ان هذا العيان مثلا is known to have pancreatic head cancer وعنده pancreatic head mass، وعندنا السي تي حضرتك موجود، وهذا السي تي فعلا showing ان في pancreatic head mass، وان الجي اي مثلا حاول يعمل له سكوب ولكن هم مش قادرين ان هم يحطوا الستنت عشان في pancreatic mass مثلا، وبالتالي we were consulted to put this biliary drain. تمام،
هنقول ان مثلا هذا المريض is not allergic لاي حاجة، تمام، فهو not allergic. وهنقول كمان ان هذا العيان not on any anticoagulation، فهو مفيش anticoagulation. وكمان هنقول ان بالنسبة لللابس بتاعته هنقول مثلا ان ال INR مثلا وليكن مثلا 1.1، وان البليتلتس مثلا في هذا المريض كانت 105K، تمام. وهذا المريض طبعا هيهمنا جدا في السيناريو ده البيليروبين، فاحنا هنقول ان البيليروبين بتاعه مثلا وليكن مثلا 10، تمام، يعني elevated bilirubin، تمام. وهنقول ان الكونسلت دي جات لنا النهارده مثلا، وان هذا المريض البلاد بريشر بتاعه مثلا 120 over 80، وان الهارت ريت بتاعه وليكن مثلا 80، وان العيان مش فيفرش ومش على اي فازوبريسورز، وبالتالي we are consulted، تمام. طيب ده سيناريو. خلينا نتكلم على سيناريو تاني. نفس العيان 70 year old male patient، برضه we are consulted for biliary drain replacement، والpatient is known to have pancreatic head cancer we failed endoscopy بالGI. هذا العيان is not allergic، تمام، و not on any anticoagulation، ولكن ال INR بتاع هذا المريض is مثلا 2.8، تمام، والبليتلتس بتاعته مثلا is 25، تمام. طيب ايه تاني؟ البيليروبين is elevated. وبعدين هتقول للأستاذ مثلا إن والله العيان ده كان very stable لغاية من ساعة واحدة، البلاد بريشر بتاعه نزل بقى 90/50، والهارت ريت بتاعه ابتدى يبقى 110، والتيم ابتدى يعمل له ريسستيشن وابتدى على 1 فازوبريسور، تمام، عشان يحاول يسيطر على الضغط وعلى الهارت ريت ده. وإن هذا العيان consulted for us to put a biliary drain، تمام. فده السيناريو التاني. السيناريو التالت هنعتبر إن نفس العيان بالظبط 70 year old biliary drain placement، تمام، نفس الكانسر ونفس القصة كلها، ولكن والله يعني النايب ده ما عندوش معلومة قوي، مش متأكد قوي من ال INR، تمام. هو عارف إن البليتلتس كانت أكتر من 50 بس مش فاكر إيه هي، وما قدرش قوي ان هو يجمع معلومات، فمش عارف البلاد بريشر بتاع هذا العيان، ما سألش على الهارت ريت، نسي يسأل على الهارت ريت، ومش متأكد اذا كان العيان على انتي كواجيليشن ولا لا، تمام. طيب انا عايز حضرتك تتخيل ان الكونسلت دي جت الساعة 1 بالليل، تمام، 1 بعد منتصف الليل، تمام. طيب اظن ان من غير ما نتكلم كتير حضراتكم متأكدين ان هذا النايب عنده مشكلة، تمام، لانه ما جمعش معلومات اساسية عشان اقدر اتخذ القرار، مش متأكد قوي من حاجات مهمة جدا في اتخاذ القرار، وبالتالي عنده جابس كتيرة جدا، تمام. اذا هذا الريزيدنت على فكرة ممكن يكون كويس جدا كهاند سكيلز، يعني ممكن يكون من احسن الناس اللي بتعمل بايوبسز وايده كويسة زي ما بنقول، ولكن عنده جابس قوية جدا في البرزنتيشن سكيلز، تمام. ممكن هذا الوضع يبقى مقبول لو دي الفيرست روتيشن، ولكن هيبقى مقبول بصعوبة، تمام، لان زي ما قلت لحضراتكم الاستشاري بيبقى متوقع ان انت عارف هذه الحاجات، ربما ما يكونش اتاخد الوقت الكافي لشرحها، ولكن بيبقى متوقع ان انت تكون عارف هذه المسائل. هذا النائب هيبقى عنده مشكلة، ربما يكون الحاجة الوحيدة اللي ممكن تنقذه لو هو كان زي ما قلنا communication skills، لو كان عنده مهارات تواصل كويسة ومعاه رقم النائب اللي استشاره في الحالة دي بعد نص الليل، هيقول والله طب حضرتك أنا هتكلم النائب وأجمع المعلومات وهجمعه، تمام، ولكن طبعا مش أحسن presentation skills. النواب دول الاتنين في رأيي ممتازين جدا، بس أنا عايز أوري حضرتك إزاي طريقة عرض النائب هتفرق جدا مع الاستشاري. احنا بنتكلم على الساعة 1 بعد منتصف الليل، اللي التليفون بيرن بتصحى انت من النوم وبتبقى بالتالي عايز تحكم على الامور، تمام. فلما تيجي تبص على الاتنين بدأوا بنفس الستوري بالظبط، نفس العيان، ولكن طالما قلت للاستشاري ان انت هتعمل بيلي ريبليسمنت او بيلي درين بليسمنت، اسف، فخلاص هو دماغه دلوقتي بيفكر هل دي حاجة محتاجة اروح اعملها دلوقتي ولا هستنى للصبح، تمام. لما هتبص هتلاقي ان انت اديت له معلومات كويسة جدا تساعده في كده. واضح جدا ان البلاد بريشر از فيري جود، واضح ان الهارت ريت از فيري جود، واضح ان هذا العيان
very hemodynamically stable، وبالتالي مفيش فيه أي داعي إنك ترش وتروح في منتصف الليل إنك تعمل أي بروسيدور عليه. تمام. الاي ان ار اكيد الاستشاري بتاعك على طول هيعرف ان ده كويس، وهيعرف ان البليتليكس كويسه، وبالتالي طالما العيان مش الرجيك لاي حاجه هيكون الديسيجن غالبا اللي هيقول لك عليه والله يا ابني وي ابروف ذس كيس، خلي العيان ان بي او، يعني ما ياكلش ولا يشرب بعد منتصف الليل، عشان تاني يوم هنعمل البروسيدور دي وليكن الساعه 7 الصبح هنيجي نشتغل عليها. هتبلغ حضرتك الكلام ده للنيرسز، وهتبلغه للتكس بتاعتك التيم بتاعك، وهتبقوا جاهزين تاني يوم الصبح. تمام. طيب تعال نشوف بقى النايب ده بطريقة العرض دي ال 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 الاستشاري هيتخذ قراره ازاي. احنا ابتدينا بنفس الانبوت بالظبط، ولكن ابتدى يبقى فيه هنا بعض حاجات اللي هي جرس الانذار. اولا هذا الضغط بيقع جامد جدا، فبالتالي هذا العيان ابتدى يخش في بيلياري سبسيس. تمام. الهارت ريت بيزيد، ده برضو very concerning. العيان بدأ على فازو بريسر وفي فلويدز، معنى كده ان هذا العيان محتاج very urgent intervention. تمام. يبقى اذا هذا المريض دلوقتي دخلنا في urgent procedure او جايز تكون emergent حتى. تمام. طيب ولكن في مشكلة واحدة، ان طريقة عرضك وضحتها للاستشاري ده عالي جدا. تمام. هيقوم هو حضرتك قايل لك على طول بالنسبة للاي ان ار دول خلوهم يدوا للعيان اف اف بي فريش فروزن بلازما، واحنا جايين دلوقتي نشتغل هذه البروسيدور. يبقى القرار هنا مختلف عن هنا، رغم ان احنا بدأنا السيناريو بشكل تقريبا واحد. القرار هنا هيكون ان احنا هنيجي نعمل urgent biliary drain على الساعة 2 او 3 الفجر هتكون اتعملت. تمام. احنا العيانين دول يا جماعه ممكن ننزلهم والاف اف بي ده راننج، يعني انت مش لازم تستنى لما يخلص الاف اف بي عشان تنزله، من كتر ما العيانين دول بيبقوا كريتيكال. يعني احنا عاده البلياري سيبسس واليورو سيبسس دول من اكتر انواع السيبسس اللي ممكن تبروباجيت بسرعه جدا، فهذا الضغط ممكن يكون هو واطي، لكن ممكن ينزل بسرعه جدا في خلال ساعه مثلا. وعشان كده بقول لحضرتك ان انت مش هتاخد القرار، ولكن طريقة عرضك للامور هتسهل جدا على الاستشاري او الاتندنج انه ياخد القرار. لو انت مثلا ما جمعتش هذه المعلومات وقلت دي بيلياري درين مش مشكلة نستنى للصبح، هذا العيان غالبا مش هيطلع عليه صبح، هذا العيان غالبا هيكون لابس وهيموت في نص الليل. تمام. وبالتالي انا بس حبيت اوري حضرتك 3 انواع من البرزنتيشن. انا احب جدا ان انت تكون يا اما كده يا اما كده، لكن ما احبش ليك ان انت تكون في هذا الوضع ابدا. تمام. طيب انا عارف ان المعلومات دي كتير جدا والامور بتبقى يعني confusing شويه، فاللي انا يعني فكرت ان انا اعمله ان انا هشير مع حضراتكم الورك شيت اللي انا كنت عامله وانا نايب. يعني الورك شيت ده هحاول احطه في الديسكريبشن لحضراتكم، بحيث ان اللي عايزه يعمله داونلود ويبقى موجود عندك، ممكن تمشي عليه هتجمع بيه كل المعلومات اللي انت محتاجها عن المريض. في الاول ده هيكون بيساعدك جدا، مع الوقت ده هيصبح حاجة انت بتعرفها بسهولة، وبالتالي ممكن ما تحتاجوش، ولكن في الاول خليه معاك كجايد، املى هذه النقط اللي موجودة في الورك شيت، وبإذن الله لما تملاها هيبقى معاك كل حاجة، وبعد كده تعرض الأمور بتاعتك بشكل كويس. لغاية هنا أكون وصلت لنهاية هذه الحلقة، أتمنى إن هي تكون ساعدتكم، وأشوفكم في حلقة جديدة قريبا إن شاء الله. شكرا جزيلا.